باتفاق مع هذه الشريحة إنشاء لجان المتابعة على المستوى المركزي وعلى كل الولايات. لتعطينا كل المعلومات وناخذ الاجراءات اللازمة. هي كل مواطن اللي عنده شكاوي يقدمها الى مديرية النقل البري والحضري، وحنا ناخذوها بعين الاعتبار.